التليفون اللي ما حبش كيصوني، شكرا وسام اللي خبر كيعيط. شفت على انه الناس كاين اللي ما عجبوش الحال، كاين اللي جات مفاجاه. انا راه هذوك اللي جاتكم نتوما مفاجاة كنقول لكم حتى انا راه جاتني مفاجاه، والله حتى انا تفاجات. هذه هي الحياه. كاين كيوقع لك شي حوايج في حياتك، كيوقع لك شي حوايج في حياتك، كيوقع لكم نتوما شي حوايج في حياتكم. كاين اللي غيفرح لك، كاين اللي ما غاديش يفرح لك، كاين اللي غيعجبو الحال، كاين اللي غادي يبقى فيه الحال. انا مركز على الناس اللي عجبهم الحال، انا مركز على الناس اللي كيقول لي راك كتستحق هذا الوسام هذا، حيت هما عارفين. الناس اللي كيقولوا ما مستحقش، ما كنستحقش هذا الوسام، بالنسبة لهم واقيلا ما كنستحقش الوسام، واقيلا دوك واقيلا ما كيعرفونيش بزاف، ما كيعرفونيش شنو كندير، ما كيعرفوش خدمتي. ولكن اللي عطاني الوسام قالها ليا، قال لي انا عارف شنو كدير وكنعرف شنو كدير وكنسمع ليك وداكشي علاش كتستحق هذا الوسام. قال لي سمعتها من عنده، قال لي كتستحق هذا الوسام. انت اش بان لك كنستحق هذا الوسام؟